مرحبا بكم في قناتكم تعلم الرياضيات. في هذا الفيديو ان شاء الله غنقدم لكم الجزء الثاني من درس لي سويت نيميريك الخاص بالسنه الاولى بكالوريا علوم تجريبيه وعلوم رياضيات. اذا بطبيعه الحال درنا الجزء الاول اللي كان مرتبط بالمتتاليه وكيفاش كتكتب بالشكل الصريح ديالها امبليسيتمون ولا بالطريقه ديال الترجع، وكيفاش كنحسب الحدود وكيفاش كنكتب الحدود بداله ان. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غنقدموا البارتي الخاصه ب لي سويت ماجوري مينوري اي بورني. وفي اسفل الفيديو ان شاء الله غنوضع لكم لي ليان باش تلقاو الدروس وتلقاو بعض التمارين. اذا نكملوا الدرس ديال لي سويت نيميريك. في الجزء الثاني غنتكلموا على لي سويت ماجوري مينوري بورني. ماجوري صافو دير مكبوره، يعني كاين واحد العدد اللي كبير عليها. مينوري مصغوره، كاين واحد العدد اللي صغر منها. و بورني سيتادير محدوده بين عددين. مزيان. إذا ديفينيسيون ديال لي سويت ماجوري مينوري اي بورني. اون كونسيدير يو ان ان اليمون دو اي، يعني نقدروا ناخذوا ان اليمون دو ان ou bien de n étoile ou bien i une partie de l'ensemble n. La suite un il est dite majorée. متى نقول انها majorée؟ s'il existe un réel grand m tel que pour tout n élément de i. هاد n هنا الا كانت هنا n pour tout n élément de n كانت n étoile un est inférieur ou égal à m. ملي كنقولوا ماجوري سيتادير كو هذاك العدد راه هو الكبير، كبر من الحدود ديال ديك المتتاليه. مزيان. لا سويت ان ايديت مينوري وقتاش؟ سيل اكزيست بوتي تم. من هنا قلنا بوتي تم، هنا غرون تم يعني كبير عليها، درنا كبير، وهنا بوتي تم صغير، يعني بور تو ان اليمون دو اي ان سوبيريور او ايغال ا بوتي تم. لا سويت ان ايديت بورني. شنو هي بورني؟ يعني ماجوري اي مينوري. ونقدروا نوظفوا هاد الجوج ديال التعاريف، جوج ديال العلاقات، ان بور تو ان اليمون دو ان ان est compris entre m et grand M. يعني il est majoré par grand M et minoré par petit m. نقولوا majoré par grand M معنى أن m هي الكبيرة، minoré par petit m c'est-à-dire que petit m هي صغيرة. borné c'est-à-dire il est majoré et borné majoré et minoré. حتى بالنسبة ل une suite bornée نقدروا نمونطريوها بواحد الطريقة أخرى. s'il existe هنا grand M un élément de R tel que bien sûr يكون R plus tel que la valeur absolue tel que pour tout un élément de I la valeur absolue de UN est inférieure ou égale à grand M. بالvaleur absolue غنديرو غير grand M au lieu نديرو petit m ou grand M. علاش؟ لأن إلا كانت la valeur absolue de UN صغر من grand M ça veut dire que les termes UN ils sont compris entre moins grand M et grand M. donc في هاد الحالة نقولو majoré par grand M minoré par moins grand M. مزيان. الآن غنشوفوا لي زيكزامبل. on considère la suite UN اللي هي la suite définie par UN هي جوج n زائد 5 على n زائد 1. هذه une suite définie explicitement. مزيان. شنو هو السؤال؟ بغينا نبينوا بأن la suite UN elle est minorée par 2. مزيان. minorée par 2 شنو هي؟ يعني أن جوج هي الصغيرة، معناها أن pour tout un élément de n UN كبر من جوج ولا جوج صغر من U N. أنا بيان سور نقدروا نديرو مؤقتا نديرو هادي. دونك أنا باش نبين بأن لا سويت إلي مينوري باغ دو خصني نبين بأن بور توت ان إليمون دو ان لو U N كبيرة على جوج. إذا غنجي هنا وندير سوا كونسيدير ان ان إليمون دو ان. علاش ان إليمون دو ان؟ لأن لا سويت إلي ديفيني سور لونسومبل ان. باش نبين ان يو ان كبر من جوج ولا ان جوج صغر من يو ان غندير لا ديفيرونس يو ان ناقص جوج وغادي نبدا نحسب فيها. يو ان ناقص جوج. لاحظوا معايا مزيان ان الجوج خصها دار كبيره باش الا دارت صغيره غتولي مخربقه لنا مع الانديس. دونك يو ان ناقص جوج اللي هي يو ان شنو هي؟ اللي هي جوج ان زائد 5 على ان زائد 1 ناقص جوج. دابا غادي نوحد المقام واحد هو n زائد 1. غنضرب هذا في هذا غيعطيني جوج n زائد 5 ناقص جوج مضروبة في n زائد 1 بين قوسين كتساوي جوج n زائد 5 ناقص جوج n ناقص جوج مقسومة على n زائد 1.
اللي كتساوي جوج ان ناقص جوج ان صفر، 5 ناقص جوج هي 3، غتعطينا 3 على ان زائد واحد. دابا أنا اعتبرت ان عدد طبيعي حيت عندي المتتالي معرفة على ان، ودرت الطرح يو ان ناقص جوج. شنو خرجت لي؟ خرج لي واحد التعبير اللي بيان سور المقام ديالو راه ستريكتومون بوزيتيف، يعني موجب قطعا، و3 الفوق حتى هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد النتيجة إلي ستريكتومون بوزيتيف. دونك اش غنقول؟ دابا نقول دونك pour tout n un élément de n un moins 2 il est strictement positif. C'est-à-dire que pour tout n un élément de l'ensemble n, un strictement supérieur à 2. Puisqu'il est supérieur à 2 كيف تشوفوا هنا، alors نقولوا دابا بأن un la suite un est minorée par 2. minoré par 2. مزيان. دابا غندوزو une autre question. Montrer que la suite un est majorée par 5. مزيان. بغيت نبين ان majorée par 5 ça veut dire que 5 كبير. هاو كتلاحظوا هذا هو 5، يعني خصنا نبينوا انه pour tout un élément de n un inférieur ou égal à 5. de la même manière هنا خاصة حيت المتتالية التعبير ديالها بدلالة n. داكشي اش غنديرو هاد العملية. دونك سوا ان ان اليمون دو ان، غنجي هنا وغندير يو ان ناقص 5. لاحظتو 5 كتبتها كبيرة باش تبان ليا قدا قد يو ان ايكال. دونك هنا في هاد الحالة يو ان هي شنو التعبير ديالها؟ هو جوج ان زائد 5 على ان زائد 1 نقص منه 5. انا راه قبل ما نبدا نحسب باش ما نديرش ليرور والخطأ، راه بما انني بغيت ان يو ان تكون صغر من 5، يعني يو ان ناقص 5 خصها تكون صغر من 0 أقل. هادي هي هادي. إذا خصني النتيجة تكون نيجاتيف. دونك أنا غنوحد المقام هو ان زائد 1، هنا 1 غنضرب 1 في جوج ان زائد 5 تعطيني جوج ان زائد 5. هنا غندير ناقص 5 بين قوسين غنكتب ان زائد 1 كتساوي جوج ان زائد 5 نشر ناقص 5 ناقص 5 ان ناقص 5 على n زائد 1 اللي هي هنا 5 ناقص 5 صفر، جوج n ناقص 3 n هي جوج n ناقص 5 n هي ناقص 3 n على n زائد 1. كنلاحظوا بأن التعبير في المقام إلي ستريكتومون بوزيتيف، مي هذا اللي في البسط إلي انفيريور و إيكال أ 0، حيت n تقدر تكون 0 لأن عندنا المتتالية معرفة في n، فإلا عوضت n بزيرو تقول لي 0. إذا في هذه الحالة خرج لي النتيجة النهائية انفيريور و إيكال أ 0. إذا شنو استنتجت؟ لقيت بأنه pour tout un élément de n un ناقص 5 هي هذه خرجت لي نيجاتيف حيت المقام ديالها بوزيتيف والبسط نيجاتيف. وهنا خصكم تعرفوا علاش في الاول درت اكبر قطعا خرجت قطعا، وهنا دابا او تساوي، لان الاولى خرجت لنا عدد الفوق اللي هو يخالف الصفر، اذا غتكون اما ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف. اما هنا خرجت ليا ناقص 3 ان، وحنا كنعرفوا ان ان تتنتمي ل ان، اذا ممكن لا عوضت هذا بزيرو ويعطيني زيرو، اذا داكشي درت او تساوي. مزيان. ça veut dire que pour tout un élément de l'ensemble n un est inférieur ou égal à 5. ومن هنا غنستنتجوا بانه un، لاحظوا هذا التعبير اللي امامنا هنا مع التعبير هذا هو هذا un صغر من m صغر من 5. alors un est majoré par 5. هذه ملي كتكون المتتالية معرفة بشكل صريح، يعني اون فونكسيون دو ان كنديرو غير لا ديفيرونس كتخرج لنا واش هي بوزيتيف ولا نيجاتيف، ونقدر نفهمها من الاول. ملي نبغي نبين انها ماجوري خصني ملي نقص تخرج ليا نيجاتيف، نبغي نبين انها مينوري نقص تخرج ليا بوزيتيف. مزيان. نمشيو للمثال اخر. on considère maintenant la suite un définie sur l'ensemble n par la suite، هذه معرفة بشكل ترجعي un plus 1 5 على 6 un زائد 7 على 6، و لو تيرم لو بروميير تيرم هو u0 كتساوي 5. شنو هو السؤال هنا؟ بغينا نبينو بأن لا سويت un est majorée par 7. اش كتعني majorée par 7؟ ça veut dire خصني نبين بأن pour tout un élément de n un صغر من 7.
دونك هنا غتلاحظوا بانه الا جيت ندير بحال الطريقه القديمه ودرت يو ان ناقص 7 غنحصل لينا ما عنديش يو ان. دونك هنا غنستعمل ريزولمون بار ريكورونس. ريزولمون بار ريكورونس كنبداو في الاول بوغ لو بروميير تيرم بوغ ان ايغال. عندنا ان كتنتمي ل ان، هاهي بوغ توت ان اليمون دو ان. لو بروميير او العدد الاول او العنصر الاول ديال ان هو 0. دونك هنا سي تري سامبل، غنجي بوغ ان ايغال خصني نبين بان يو ان صغر من 7. دونك انا بالنسبه ليا غندير غير بلاصتها 0 خصها تكون صغر من 7. غنجي نكتب هنا اون يو 0. يو 0 هي عطاوها ليا شحال كتساوي 5. دونك يو 0 صغر من 7. دونك انا بينت فيريفيت بانه العباره صحيحه بالنسبه لاول عنصر ان يساوي 0. دابا غندوزو soit n un élément de n. Supposons que اش كنسيبوزيو داكشي اللي عندنا في السؤال، نيت داكشي اللي عطاونا. supposons que P n est vrai، c'est-à-dire هنا نقولو supposons que u n صغر من 7. montrons que اش Pn plus 1، يعني نبدل n ب n plus 1. دابا ملي كنقول سيبوزون ديما في الريكورونس، ملي كنقول سيبوزون اش كنسيبوزي داكشي اللي عطاني، وملي كنقول مونطرون فين ما لقيت بوتيت ان كنبدلها ب n plus 1. دونك u n plus 1 انفيريور ا 7. مزيان. اذا دابا هنا انا بينت بانه العباره صحيحه بالنسبه لاول عنصر. دابا بغيت نكمل البرهان بالترجح. غادي نفترض بان u n صغر من 7، وغادي نحاول نبين بان يو ان بلس 1 صغر من 7. انا عندي دو ميثود اللي نقدر ندير. لا ميثود الاولى نقدر نبدا من هنا، نجي ونكتب اون يو ان صغر من 7. هذه ملي كتكون هاد التعبير هذا كيكون ساهل ويقدر يوصلني النتيجه بسرعه. ملي يكون معقد غنخدم بالطريقه الثانيه. كنجي كنكتب يو ان صغر من 7. اش غندير؟ غنضربها في الاول في هاد 5 على 6. دونك غنضرب هذا 5 على 6 يو ان صغر من اش؟ من 5 على 6 في 7 اللي هي 35 على 6. دابا اش غندير؟ غنزيدها 7 على 6. دونك 5 على 6 يو ان زائد 7 على 6 صغر من 35 على 6 زائد 7 على 6. إذا 5 على 6 يو ان زائد 7 على 6 شنو هي؟ راه هي يو ان زائد 1. ها هي لقيتها. إذا انطلقت من يو ان أنا خرجت يو ان زائد 1 صغر من هادي. شحال تتساوي هادي؟ هادي نورمالمون كتساوي 42 على 6 اللي هي 7. إذا افترضت أن يو ان صغر من 7 ومونطريت بأن يو ان بلس 1 صغر من 7. دونك غنجي نقول pour tout un élément de n يو ان صغر من 7. ولا نجي هنا ونخلي هذا الافتراض نحتاجو وغنرجع ليه، يعني غنخدمو، ولكن غنمشي للسؤال وغنقول كيفاش نقدر نبين ان يو ان بلس 1 صغر من 7. غادي نجي وندير يو ان بلس 1 ناقص 7 ايكال، ونمشي لهاد يو ان بلس 1 فين هي هذه المتتالية اللي عندي، هي 5 على 6 يو ان زائد 7 على 6 ناقص 7 اللي هي 5 على 6 يو ان زائد، أنا غادي نوحد المقام، عندنا 7 على 6 ناقص 7 على 1 هي 7 ناقص 42 على 6 اللي هي ناقص 35 على 6 اللي هي ناقص 7. 7 على 6 ناقص 7، 7 على 6 ناقص 7 هي 7 على 6 ناقص 42 هي ناقص 5 ناقص 35. مزيان، هي ناقص 35 على 6. إذا ماشي 7، ناقص 35 على 6. وغنجي هنا وغنعمل ب5 على 6. غتخرج ليا هنا يو ان، وهنا 35 ملي كنقسمها على 5 كتبقى 7. إذا شنو درت؟ درت الطرح وهي تخرج ليا 5 على 6 يو ان ناقص 7. وحنا كنعرفو اي اونا يو ان صغر من 7 حسب الافتراض. إذا يو ان ناقص 7 نيجاتيف،
حيت يو ان صغر من 7 دونك يو ان ناقص 7 نيجاتيف. دونك إلا كان هذا نيجاتيف تضربو في هذا اللي هو بوزيتيف غيعطيك الريزلتا أنه نيجاتيف. دونك غنجي نقول دونك يو ان بلس 1 ناقص 7 إلي نيجاتيف. ألوغ يو ان بلس 1 صغر من 7. إذا لاحظتوا طريقتين مختلفين. الأولى تري سامبل في بعض الحالات، إذا نبدا ب يو ان ونبدا نأطر حتى كتخرج ليا يو ان بلس 1 صافي. الطريقة الثانية كنمشي للسؤال كندير الطرح وكنحاول نبسط حتى يخرج ليا هادشي اللي عندي ديال الافتراض باش نخدم به. يعني يو ان صغر من 7 خصني ضروري نخدمها. هي خدمتها انا فاش خرجت 5 على 6 عامل يو ان ناقص 7. هذه غتكون حيت هذه صغر من 7 دونك هاد الطرح غيكون نيجاتيف والعدد بوزيتيف دونك لو برودوي الي نيجاتيف. سا فو دير كو يو ان بلس 1 ناقص 7 سالب. إلا كان يو ان ناقص 7 سالب معناه أن يو ان بلس 1 صغر من 7. إذا حنا برهنا أن يو ان بلس 1 صغر من 7. إذا pour tout n un élément de n يو ان صغر من 7. إذا في انتظار الأجزاء الأخرى إن شاء الله. غادي نحاول نوضع لكم الروابط بجوج ديال الدرس وديال التمارين باش تستافدوا أكثر. مع السلامة.